بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بدر الدين في هذا الفيديو. احنا بلعبة News Tower، والله برج الصحيفة هكذاك normalement، والله اعلم. المهم اللعبة هذه كما الالعاب اللي فاتوا، كما الالعاب كما style تاع تطور البرج تاعك هذا وتخليه ينتج مزيد من الصحائف. هذه بكري هذه. المهم بسم الله الرحمن الرحيم، نبدا مع هذه اللعبه. ما شفتهاش ما سيتهاش كاع نسيها معكم، حنعرفوا les instructions تاعها كيف دايرين. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش ديروا like وتابونيو في la chaîne، بقاليش بزاف 500 مشترك. ال 500 مشترك انا قريب ليها والله، بقى لنا حاجه. شوفوا نلحقوا ال 500 مشترك باذن الله تعالى، ما نبيش راح ندير. المهم نلحقوا ال 500 مشترك، هذا ما كان. اللي ما شافش الفيديوهات اللي فاتوا روحوا يشوفهم parce que متعوبين عليهم. كاين حاجة ثانية حنقولها لكم في نهاية الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم، نبداو. عندنا نديروا new game. Bon، عندنا ال intro، قال لك clear all the ads and out of recommendation for new players. وهذا ايش يقول لك؟ لا، حنبداو بال intro وبعد ساهل. نشوفوا ال intro كيفاش يلعبنا ويعطينا مزيد من التحكمات ويفهمنا كيفاش اللعبة تمشي. بسم الله الرحمن الرحيم، حنلعب معاكم اللعبة هذه. هم ما نسحقوش هاد العفايس. خلاص فهمت فهمت فهمت. ما قلتلكش انا وريني newspaper name. هم شحال نسميوها؟ Voilà، limited زعما و voilà confirm. هذا هو الاسم تاع البرج تاعنا. نصبر نشوفوا الحالة كيف هم يتبنوا الابراج والحالة في عصر النهضة يا جد. قال لك بروكلين، نيويورك سيتي، Monday October 7. بس اللعبة ايش بك ال lag هذا؟ انا ما نحبش ال lag بالكم. هذه بوليس، هم نيويورك cop. على بكري كانت عندهم هذه، جي كانت هذه غير في اسمه في British to head light on this their situation. وش صرا بصح؟ شوفوا حندير skip هذا العفايس، والله العظيم حاجة ما تفيد. والله غير لعبه شوية مليحه، ماشي شوية ما باليش حسيتها باللي حتكون مليحه، ماشي من هذاك الجوغ تاع الالعاب. شو يقول لك؟ شحال تهضروا؟ C'est bon، good luck، تربحي. نقدر نطلع هكا. اوه مليحه، عجبتني. وش راح يقول؟ This is what we call a news board. The core of each news lines in its story file every news. هم بديت نفهم، صح. As you can see he started working on the items that away the story file will. السلام عليكم. ليه لازم تعطيني هضره بزاف وتقولي لي دير هذه وهذه؟ المهم هذه باينة باللي نبيعوها. انت ما تباعش، روح في صلاحه. صح، build a type باينه. نروحوا هنا. الحمد لله يفهمك ويوريك، ماشي يخليك كيما هاد الالعاب. بالكم نكره جد الالعاب هادو. زومي زومي شويه، ادخل هنايا نزيدو بنادم utilities production، دائما حطوا بنادم هذا هنايا. والله غير مليحة مليحة اللعبه، قيلا حتكون سلسلة l'équipe. انا غير نقول حتكون سلسله، فاش تكون سلسلة يجدك. شوف الالعاب اللي ماتوا في la chaîne يوتيوب. اوه شكون هذا؟ الفريدو. واش نشوفوا اللوغو تاعنا؟ عجبني بالكم. هذه مازال، هاي مازال شغل in progress. حطوها هنا صار، ما نديرلهاش start، مازال شويه. اصبر دقيقة باش كيفاش نعاود نحطها بالكم، والله غير نسيت. اصبر دقيقه، وراهي. صح. واش حنديرو؟ نقدرش نعدل في السعر. بسم الله، printing. هيا بيايس print، تما لازم وقت بالكم. لا غير لعبه vraiment. واش راه يقول لك؟ وول ستريت 1200 12500 newspaper sold. قال لك هي شنو هيو ها كل هذا لا يدخل يكسر لي في قشي هذا. لا غير راكم تمسخروا انتوما والله العظيم. دوك نبدا نشتري في printer وحده اخرى. علاه اوه نزيد. الله مليح صعب 1000، نروح نزيدوها. واش راح نديرو؟ شو حاجة ما هي علاه نزيدوها، هذا ال problème. صحيح حاب ندي هذه printer page module، هذه مليحه. قال لك تنتج شحال l'équipe؟ ندو هذا نديهم كاع في ثلاثه. اوه d'accord، تسمى هاك. خلاص فهمت. تسمى تعقب عليهم كاع. وشنو هذه؟ Report desk. Report desk نحطوه هنا، هذا هو بلاصتو. يقول لك place your finished article. بسم الله، نعاودو نبداو دوكا الخدمة تاعنا من دارا وجديد، نعاودو ال process اللي درناه قبيل. راهم كاع يخدموا. Bon، هادو الجماعة تاعنا كاش ماكم ديروا، كاش ماكم تخدموا. شوف déjà انا في السمانه لازمنا هنايا، خلاص لازمنا نبداو. روحوا هنا، مازال يا l'équipe. واش نبداو start؟ مازال، خليهم قبل يخمموا مليح. صاحبك يعطينا عفسه عندها علاقة بال topic هذاك ان شاء الله. هذا ما كان ايفيزا. كمل او كمل، اصبر، اعطانا عفسه. بسم الله، start. بسم الله، printing. ابداو يبرنتو. هيا بيا. الحمد لله يا رب. قال لك 1750 new sale record. هيا بيا. زيدوا storage. هنا storage، اللي حاب يروح هنا يستوريجي الحاله. زيدوا روحوا اشربوا الماء. لا مت اوه الضوء، الظلمة يا جدك. اصبر اصبر اصبر، ندير لكم الضوء. لا غير نسيت باللي لازم الضوء يا l'équipe، سمحونا سمحونا. هذاك uncomfortable يا خو، تهرد، hungry. يجيب معك الماكلة من داركم، على جايني انايا؟ انا ما عندي ما نعطيك. لا غير ما هو problème تاعي، والله العلي العظيم. زعما جاك جاي تشوفني، ما تغيظني ما والو، صدقني. بالك الماكله، وراهي الماكله؟ كاش حاجة تاع ماكله؟ ما كاش، والله ما عطاونيش. كان عطاوني الماكلة نحط لكم الماكله. ما كاش. تحوسي في فوق، واش حنديروا لك؟ سميل، وانا ال problème تاعي سميل. ها نحط لكم هذه يا سيدي. ها والله غير راهم يديروا فيه شغل، راهم يهضروا معايا شغل فوق طاقتي. انا ما عنديش حاجة فوق الطاقه، بنقولها لكم. ما عجبكمش الحال نحط لهم. والله غير عباك شفت حاجه، قال لك بالك راهم حابين. او سانداي، بسم الله بسم الله، وراهي وراهي la production. bon، نحط لهم هذه، بسم الله على بركة الله. شوف شحال دخلوا دراهم ان شاء الله. والله ما على بالي انا خسرنا ولا نربحوا، والله ما على بالي. بدر الدين newspaper news edition. This getting worse and worse. ما تمسخرش، ربحنا ولا ما ربحناش؟ والله ما على بالي يا l'équipe، والله غير راكم رجعني. المهم هذه هي اللعبة تاع نهار اليوم. نديروا save قبل اللعبه، بالك اذا عجبتكم اللعبة نديروا save، نديروا progress واحد اخر. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة تاعنا تاع هذه اللعبة اللي Newspaper Tower. والله غير مليحه، انا عجبتني وقادر نكونوا معاها بها، راكم فاهمين، قادرين نزيدوا حلقات واحدة اخرى. اذا عجبتكم الحلقة تاعنا تاع نهار اليوم تنساوش ديروا like وتابونيو في la chaîne، تكتبوا لنا في commentaire اذا عجبتكم نكملوا فيها، اذا ما عجبتكمش قولوا لي في commentaire ثاني. الحاجة الاخيرة اللي كنت حاب نقولها لكم، c'est كاين فيديو باذن الله تعالى واللي هو فيديو 100. هذا الفيديو 100 نسحقكم كاع تشوفوه، شوفوا، نسحقكم complet تشوفوا هذا الفيديو. vraiment نحبكم، مدي لكم من القلب، راكم فاهمين. حنهضر لكم، حنقول لكم واش كاين وش حيصير ان شاء الله في القناة هذه باذن الله تعالى. الفيديو 100، voilà. اذا عجبكم الحلقة تاعنا تاع النهار ديروا like وتابونيو في la chaîne، والسلام عليكم.